اهلا وسهلا بيكم. في الفيديو ده هنتعرف على طريقه مميزه من خلالها نقدر ان احنا نثبت اي ويندوز من الهارد بصوره مباشره من غير ما نحتاج لاي فلاشه. وفي نفس الوقت يا جماعه الطريقه دي هتكون بمثابه انقاذ للكمبيوتر بتاعنا في حاله لا قدر الله لو الويندوز سقط عندك. هتقدر من خلال نفس الطريقه ان انت تدخل على ملفات الهارد وتثبت اي ويندوز موجود على الهارد عندك. طبعا هي فيها عيب واحد هقوله في نهايه الفيديو، فياريت تتابعوا معايا الفيديو للنهايه عشان نتعرف على الطريقه دي ونشوف ازاي هنقدر نطبقها عندنا على الكمبيوتر. عشان اقدر اطبق الطريقه دي احتاج ان انا احمل الملف ده. طبعا بيتحمل ملف مضغوط، كليك يمين عليه وهتيجي هنا تقول له اكستراكت اول، او لو ما عندكش الميزه دي فهتيجي هنا عند برنامج الوين رار وهتيجي تقول له اكستراكت تو. فانت طبعا لو شغال على ويندوز 7 او ويندوز 8 او حتى ويندوز 10 هتحتاج ان انت تثبت برنامج الوين رار عشان تفك الضغط عن الملف المضغوط. طبعا انا بعد ما فكيت الضغط عن الملف بيظهر عندي المجلد ده. بفتح المجلد كده بلاقي عندي هنا المجلدين دول. اول مجلد اللي هو مكتوب عليه بوتايز بفتحه كده بلاقي عندي اصدارين من برنامج اسمه بوتايز، اصدار لنظام 32 بت اللي هو مكتوب جنبيه اكس 86 واصدار لنظام 64 بت. والمجلد الثاني بفتحه كده بلاقي عندي هنا مجموعه الملفات دي. برضو في عندي هنا ملفين، ملف لاصدار 32 بت وملف الاصدار 64 بت. قبل اي حاجه هنيجي هنا ننقل الملف ده، كليك يمين وهختار كات وهنقله من على سطح المكتب لاي بارتيشن تاني غير بارتيشن السي. انا عندي هنا في بارتيشن السي وبارتيشن الاي، فانا هنقله البارتيشن الاي لان انا طبعا الملفات اللي موجوده في المجلد ده هي اللي انا هستخدمها في عمليه الاقلاع، فما ينفعش انها تكون موجوده على بارتيشن السي، لان انت في حاله لو حبيت تثبت اي ويندوز هتعمل فورمات لبارتيشن السي وبالتالي الملفات دي هتتحذف. بجانب المجلد ده انا عندي هنا نسختين ويندوز 7 وويندوز 10. ايه اللي انا هعمله بقى دلوقتي يا جماعه؟ اول خطوه هعملها ان انا هعمل بارتيشن جديد حجمه 100 ميجا. فهاجي هنا عند سيس بي سي كليك يمين وهاجي هنا عند شو مور اوبشن وهاجي هنا اروح على مانج اللي هي معناها اداره. بيفتح معايا النافذه دي، فانا هاجي هنا اروح على ديسك مانجمنت اللي هي اداره الاقراص وهاجي هنا عندي بارتيشن السي وبارتيشن الاي، فانا هاخد 100 ميجا من بارتيشن الاي واعملهم بارتيشن جديد. هعمل الكلام ده ازاي؟ كليك يمين على بارتيشن الاي واختار شرينك فوليوم وهاجي هنا في المربع الثالث ده هكتب 100 او حتى هكتب 99. بعد كده هدوس على كلمه شرينك فبيظهر عندي بارتيشن حجمه 100 ميجا. كليك يمين عليه وهختار نيو سيمبل فوليوم وبعد كده هدوس نيكست نيكست. ولو انت عايز تغير الحرف بتاعه وتغيره انا هسيبه على حرف الاف، وهنا في الفايل سيستم هضغط كده وهخليه فات 32 وبعد كده نيكست. وكده انا انشأت بارتيشن جديد حجمه 100 ميجا. ادي البارتيشن الجديد اهو يا جماعه وحجمه 100 ميجا. طبعا لو انت عايز تغير الاسم بتاعه بتغيره. انا مثلا هاجي هنا كليك يمين عليه وهدوس على رينيم واخليه مثلا باسم نيو بوت. بتجيلي هنا الرساله دي بدوس على كونتينيو وانا غيرت اسم البارتيشن الجديد وخليته نيو بوت. بعد كده يا جماعه بروح على بارتيشن الاي اللي انا نقلت فيه المجلد اللي انا هستخدمه. فاول حاجه بفتح المجلد كده بروح هنا على المجلد ده اللي هو مكتوب عليه جراب اف ام، بفتحه كده وزي ما قلت لكم انا عندي هنا ملفين لنظام 32 بت وملف لنظام 64 بت. انا دلوقتي هستخدم اي ملف فيهم. هاجي هنا عند سيس بي سي كليك يمين وهاجي هنا اروح على بروبرتيز الخصائص، هيفتح معايا الاعدادات وهاجي هنا انزل تحت كده ومن خلال سيستم تايب هلاقي هنا كاتب لي 64 بت اوبريتنج سيستم، يبقى انا كده هستخدم الملف اللي هو مكتوب عليه 64. كليك يمين عليه وهختار كوبي وهرجع كده خطوه لورا وهروح على البارتيشن الجديد اللي انا انشأته وسميته نيو بوت. هفتح البارتيشن كده وكليك يمين وبيست، نقلت له الملف اللي هو اسمه جراب اف ام 64. دي كده الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه ان انا هروح على نفس المجلد اللي هو مالتي بوت وهروح على برنامج البوتايز وهاجي اشغل البرنامج وعلى حسب نظام التشغيل بتاعي هشغل البرنامج اللي مكتوب عليه بوتايز 64. هضغط عليه مرتين فهيظهر معايا البرنامج بالواجهه دي. فهاجي هنا ادوس على يو اي اف اي وبعد كده هاجي هنا ادوس على اديت بوت انترز، هيفتح معايا النافذه دي. فهدوس هنا على كلمه اد
اضافه، وهروح على البارتيشن اللي انا حطيت فيه الملف. فطبعا انا حطيته في البارتيشن الجديد اللي انا انشاته اللي هو نيو بوت. فهفتح البارتيشن كده وادي الملف اهو، هحدد عليه وبعد كده هقول له اوبن. فهنا بيقول لي تم اضافه الملف بنجاح، فهدوس على اوكي. بعد كده يا جماعه هاجي هنا عند الاسم اللي فوق ده عشان اميزه، هسميه نيو بوت، او طبعا انت ممكن تسميه اي اسم انت عايزه، بس انا هسميه نيو بوت. وهاجي هنا في بوت بارت، هضغط كده وهختار البارتيشن الجديد اللي انا انشأته وسميته نيو بوت، اللي هو طبعا حجمه 99 ميجا. بضغط عليه كده وبعد كده باجي هنا ادوس على سيف كارنت بوت انتري، وهنا بيقول لي تم حفظ الاعدادات بنجاح. بعد كده بدوس على كلوز وبعد كده بقفل النافذه دي، وكده انا خلصت الخطوات بتاعتي. الخطوه الجايه بقى ان انا هدخل على اعدادات البوت عشان اقدر اعمل اقلاع من البوت الجديد اللي انا انشاته. طبعا زرار البوت بيختلف من جهاز للتاني، وهتظهر لكم قائمه دلوقتي فيها جميع الاجهزه وزرار البوت لكل جهاز. انا هنا دخلت على قائمه البوت. طبعا شكل قائمه البوت بيختلف من جهاز للتاني، فزي ما انتم شايفين ادي الاقلاع الجديد اللي انا انشاته عن طريق برنامج البوتايز وسميته نيو بوت. فانا هنزل عليه كده بالمؤشر وبعد كده هدوس انتر. فزي ما انتم شايفين هتظهر لي الواجهه دي، وهنا طبعا جايب لي جميع بارتيشنات الكمبيوتر. فانا عندي البارتيشن اللي فيه ملفات الويندوز اللي هو بارتيشن الاي، فانا هنزل عليه كده، هو حجمه 100 جيجا، فانا هنزل عليه كده ادي بارتيشن الاي. بعد كده هدوس انتر، وزي ما انتم شايفين ادي المجلد اللي فيه المحتويات اللي انا استخدمتها في الفيديو، وادي نسخه ويندوز 10 وادي نسخه ويندوز 7. انا عايز اثبت ويندوز 10 فبقف عليها كده بالمؤشر وبدوس انتر، وبعد كده بنزل على اول اختيار اللي هو بوت ويندوز فروم ايزو وبدوس انتر تاني، وبتظهر لي الواجهه الخاصه بتثبيت ويندوز 10. طبعا النافذه المصغره دي انت ما بتعملش فيها حاجه، بتسيبها زي ما هي بتختفي لوحدها. وطبعا بتتابع الخطوات العاديه لتثبيت ويندوز 10 واللي كلنا عارفينها. وطبعا انا كنت في دروس سابقه شرحت ازاي نقدر نثبت ويندوز 10 باستخدام الفلاشه. طب هنا واحد بقى هيسالني يقول لي طب انا ازاي انقذ الكمبيوتر بتاعي في حاله لو الويندوز سقط؟ هقول لك ان انت اضفت اقلاع جديد اللي هو النيو بوت، اضفته لقائمه الاقلاع. فانت هتيجي تدخل على قائمه الاقلاع، يعني هتشغل الكمبيوتر وتدخل على قائمه الاقلاع، ومن خلال البوت الجديد اللي انت اضفته ده هتقدر تدخل على الملفات اللي موجوده عندك على الهارد، ومن ضمنها ملفات الويندوز، وهتقدر تثبت اي نسخه ويندوز من الويندوز اللي موجوده عندك على الكمبيوتر، وبكده هتنقذ الكمبيوتر بتاعك في حاله لو الويندوز سقط عندك. طيب انا دلوقتي لو حبيت الغي الكلام اللي انا عملته ده الغيه ازاي؟ باجي هنا اروح على مدير الملفات، وباجي هنا اروح على بارتيشن الاي اللي فيه الملفات اللي انا استخدمتها في الشرح ده. باجي اول حاجه بروح على برنامج البوتايز، بشغل البرنامج كده، وبعد كده باجي هنا عند تبويب يو اي اف اي بضغط عليه كده، وبعد كده بدوس هنا على ايديت بوت انتري، وباجي هنا عند نيو بوت اللي انا اضفته بحدد عليه، وبعد كده بدوس على كلمه ديل اللي هي معناها حسب، وهنا بيقول لي تمت العمليه بنجاح، وبعد كده بدوس على كلوز وبعد كده بقفل البرنامج. بعد كده بروح على البارتيشن الجديد اللي انا انشاته اللي هو النيو بوت وفي الملف ده، باجي هنا اروح عند زيس بي سي كليك يمين، وبعد كده باجي هنا ادوس على شو مور اوبشن، وبعد كده بدوس هنا على مانج. بعد كده باجي هنا اروح على ديسك مانجمنت، وباجي هنا عند البارتيشن الجديد اللي هو حجمه 100 ميجا، كليك يمين عليه وبختار ديليت فوليوم. بعد كده برجع اضمه تاني لبارتيشن الاي عن طريق ان انا هدوس على بارتيشن الاي كليك يمين واختار اكستند فوليوم، بعد كده نيكست وبعد كده نيكست وبعد كده فينيش، وكده انا رجعت البارتيشن تاني لبارتيشن الاي. ايه بقى العيب الوحيد في الطريقه دي؟ العيب الوحيد انها بتشتغل على اجهزه الكمبيوتر اللي الاقلاع بتاعها من نوع يو اي اف اي مش من نوع ليجاسي، يعني ان الهارد يكون عندك جي بي تي مش ام بي ار. طيب هتعرف ازاي تقسيم الهارد عندك او نوع الاقلاع عندك؟ هتيجي هنا في البحث بتاع الويندوز وهتكتب رن، هيظهر لي هنا الامر رن، هضغط اوبن، وبعد كده في الامر رن هكتب الامر ده، هكتب ام اس انفو 32، بعد كده هدوس اوكي.
هيفتح معايا النافذه دي وهيجيب لي معلومات عن جهاز الكمبيوتر بتاعي او جميع المعلومات عن الكمبيوتر بتاعي. فطبعا هاجي هنا عند البايوس، هتلاقي هنا كاتب لي بايوس مود، وهلاقي كاتب لي هنا يو اي اف اي. كده انا عندي نظام الاقلاع من نوع يو اي اف اي. لو انت لقيت مكتوب عندك هنا بايوس او ليجاسي، كده الطريقه مش هتشتغل معاك. هل في امكانيه ان احنا نطبق الطريقه دي على الاجهزه اللي من نوع بايوس او من نوع ليجاسي؟ ايوه في امكانيه، وده اللي انا هشرحه لكم في الدرس الجاي ان شاء الله. ان شاء الله يا جماعه زي ما قلت لكم، الملف اللي مستخدم في الشرح هتلاقوا رابط تحميله في اول تعليق مثبت تحت الفيديو. يا ريت لو عجبكم الدرس تعملوا لايك وشير وتشتركوا في قناتي عشان اقدر اجيب لكم كل جديد. وفي الختام، سلام.